Impossível, gente, fazer churrasco sozinho não é legal. Ah, é aqui, ó. Aqui que se estaciona. Mas antes de estacionar aqui tem que ver, será que tá perto ou não? Vou entrar aqui. Vai mais na frente, então mais fica perto. Aqui é o. Fica mais lá. Não, mais pra lá? Aqui, fica mais perto aqui. Bota aqui. Não, ali estão as churrasqueiras. السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ كلشي مزيان ان شاء الله. بغيت نشارك معكم اليوم واحد ال pique-nique كنا درتها انا وراجلي وبنتي. مشينا لواحد البلاصة غزاله، الصراحة غزاله بزاف. هذه عاد دارها جديدة، قبل كنا كنمشيو بلاصة قبل منها، ولكن وقع الفيضان في البرازيل في الولاية اللي انا فيها، تخسرات ديك البلاصة. صافي داروا هذه وحده اخرى جديدة ولكن زوينة، فيها غير العائلات. هذاك غادي الصف كله ديال الشوا، يعني كتدخلي يعني بلاصة مختصة ديالك، فيها الطبلة، فيها الكراسة، فيها كلشي، فيها فين تشوي، فيها كلشي. والله لا دوزنا نهار ممتع مخير بزاف. صافي كما قلت لكم وصلنا هنايا. هاد البلاصة جات كتطلع لواحد الواد اللي هو كبير، على شكل شي بحر، عرفتي غزال صراحة. بنات عرفتي دوزنا نهار زوين، حسينا بواحد الراحة والله العظيم كنت محتاجاها. المهم صافي هنا وصلت، عاد كنقطع الدجاج. انا كنت اصلا نصبه الدجاج في الدار وكان داكشي قليل، وزدت جبت واحد الصدر اخر وزدتو على داكشي اللي كاين وقطعته. وهنا غادي ندير شي طاووق، لان كنت جبت الصدر معايا في الدار. كنت قطعت الصدر ودرت له الاقامة بيتو. صافي لا غدا كنت زدنا شوية ودرت سميتو، قطعت بصله ومطيشه وفلفله خضراء كانت عندي. المهم درنا بها داك الشوا، جا زوين بزاف وجا لذيذ الصراحة، عجبني بزاف. صافي من بعد غادي نصوب البودنجال حتى هو غادي نشويه. Fiz a mesma minha. Uma desse. Ah, espetinho. Como é que vai assar isso? Ah? Como é que vai assar o espetinho? دابا انا خدامه تنزلق تدير السفدات. درت السفاف ديالهم كما قلت لك، كندير طرد اللحم، بصله والحيمه، عرفتيني مطيشه والحيمه وفلفله، وكنبقى غادا هكاك. راه ما حقيقة في التصويره ما بانش هادشي كامل، لان الفيديو كما قلت لكم مع كان طويل، وكنت بعد الحين كنبقى نطفي الكاميرا. ملي كنطفي الكاميرا كدوز شحال من حاجة، ما علينا. المهم راه تقريبا باينين اللقطات في الفيديو صافي. Acho que a me ajuda, eu acho que a Pedro. A gente tá em cima dos prédios. Se for pra cá. Não deixa. Segura assim para ficar toda, assim para não quebrar. Tu sabe, bota, bota. Que já fez, tu vai lá fez. صافي، هنا غادي نقبط هذوك الجناح ديال الدجاج حتى هما جبتهم، غادي نديرهم في الشوايه باش يتشواو. وعرفتي راه درت شحال من لقبات كنت باش درت اللحم. هنا اللحم تيشويوه بالملحه الحيه، ما كيديروش ليقامه حتى شي حاجه، كيجي رائع. هادشي انا كله درتو الساعه، mais جيت كنشوف بالكاميرا لقيت هادشي كاع ما صورته. المهم راك غادي تشوفوه تعطي في الشوايه. صافي، هنايا هذيك هنا جبت الكفته حتى هي شريتها، وغادي ندير لها الاقامه ديالتها، وغادي نديرها حتى هي في الشوايه تشوى حتى هي. راه ما بانش كندير فيها الاقامه، لاص كنقرض فيها البصله وصافي، هادشي اللي تصور. Tudo que tem no bar é embora. هنايا درت بودنجه تيتشوى كي قلت لكم، من بعد عاد كنحيدو، درت ليه الاقامه ديالته، كيجي رائع البودنجه مشوي. راه درتيه مع خلاص دار مسوس، انا ما كانش عندي، درت له غير قزبر ومعدنوس الثومه الحار، صافي، وضربته مزيان ونشفتو شي شويه من الماء، صافي، ودرتو جا واعر واعر بزاف. صافي، وهنا دوك اللحيمات كما قلت لك، انا راه كما قلت لكم ما درتش، mais درت لهم اللحم ما كنتش صورت. كاين تما اللحيمه، كاين شي الصوصيط، عرفتي تبارك الله دير داكشي كثير والله. في الاخر بقينا كنعطيت بخردة للكلاب، الله في كلامنا في بنادم والله. المهم كلينا وكلنا الحمد لله. صافي، انا صوبت هنا بودنجال، هذا الشوايه ديال شيش طاووق ها هو تقريبا وجد، ومن بعد وجد الكفته. صافي، بقى داكشي الاخر كيتشوى، يعني تقريبا كان قريب. من بعد وجدت الطبله وحطيت الطبيصلات وحطيت داكشي اللي خصو يكون. ضروري ما ننساوش هاد الحويجات. المهم قادينا بدينا كنحطو. صافي، من بعد دخل معنا الجوع، بقيت كنفكر لا تصوالهم يحزنون. صافي، بقيت جا تقريبا هذه هي النهايه. دابا بقاو هذوك اللي كيتشواو، ديك اللحيمه وداكشي كنتسناوهم باش يوجدوا. وهنا عندهم واحد القاعده، ملي كيكون كيشواو ماشي كيشواو في كلشي في دقه وحده يجلسوا، لا، كيكونوا كيشواو كيقطعوا كيفرقوا، فهمتيني؟ ايوا انا ما درتش ديك القضيه، لا حتى انا في الطبله بيد ما يوجد داكشي الاخر. صافي، عمرت اتاي، عرفتي الفاخر كيجي خطير تقريبا. صافي، هذا هو نهايه الفيديو، تنقول لكم شكرا بزاف لحسن المشاهده، والى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. Tá esperando essa verdura. Vai pegar do seu lado.